عيني هاي الوجبة الاولى. ان شاء الله. جزاك الله خير. هاي الحصة الثانية. ان شاء الله. الله يبارك. الله يديمك. وهذا هاي كل عائلة تعطيهم دشداشه. كل عائلة دشداشه. اي والله هاي الدشداشه الثانية، شوف هذا نجدد ان شاء الله. ان شاء الله. الله يرضى عنك. قل الفاتحة للسيد الشهيد. ان شاء الله. جزاك.